السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اساس ثقه، كما عودناكم دائما بجديد. اليوم جبنا لكم coquillage nouveau modèle اللي خرج قوة الله يبارك. بعد ما شفتوا coquillage اللي عندنا في المحل اساس ثقه، اليوم اساس ثقة بدلت لكم كاع الموديل في coquillage خوتنا اللي خرج الله يبارك. هاي لكم خوتنا، شوف هذا الموديل في ال bombé، toujours نخدمو فيه في sept places خوتنا. هذا خدمناه في ال nouveau modèle، القاعدة تاعو تتنحى وتتنقى خوتنا. شوفوا خوتنا خدمة متقونه الله يبارك. هذا coquillage اللي خرج الله يبارك خوتنا، شوفوا درنا فيه sept places، toujours matelas تاعو تخدم بال D30 داخل بال bois rouge، les pieds تاعو بالات. هاوليكم خوتنا ال accoudoir تاعو ذانيك الله يبارك خوتنا، قاعدة فيه مريحه خوتنا. la couleur هذه معروفة عندنا على كل حال، اي couleur تعجبك اساس ثقة تكون في خدمتك خوتنا. coquillage هذا اللي جبناه في ال nouveau modèle خرج شباب الله يبارك خوتنا. وشوفوا معنا على المباشر، ماذا بينا تجوا للمحل وزيدوا تشوفوا هذا coquillage في ال nouveau modèle خوتنا. اساس ثقة السعر تلقاه هو هو كما عودتكم. ال coquillage في ال nouveau modèle درنا له السعر تاعو ب 12 و800، فيه النقل حتى باب الدار ان شاء الله خوتنا. واش نقول لكم، ان شاء الله هذا في ال nouveau modèle يكون نال الاعجاب. اساس ثقة كما عودتكم دائما بالجديد خوتنا. عاونونا نتوما بال partage و les j'aime le maximum، وحنايا نكونوا في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة. واش نقول لكم خوتنا، بعد الكلام كاين السلام.